السلام، شلونكم عيني؟ كان عندي حلم من انا صغير انه اجرب هواي شغلات، ومن ضمن هاي الشغلات اللي اريد اجربها بحياتي هو ان اكون شيف بمطعم. اليوم انا بضيافه مطعم Super Chicken وراح اكون مساعد الشيف المطعم. تعالي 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 جبناك. انا هم اصور، مو بس المصور يصور. والله عاشت ايدك. هسه هذا متبل. هذا متبل كامل. إيه، راشي ولبن وزعتر. لا لا، هذا مالاتك مال المطبخ. هذا مالتي بالبيت اسوي. لا، هذا غيره. هذا الطحين. هذا هو الدجاج متبل وكامل وجاهز. زعتر. اي، خليه هنا. لحظة لحظة لحظة، شو تسوي؟ انت شيف نفسك تشتغل؟ مو عندك مساعد شيف؟ يلا وينك مساعد الشيف جاي لازم. يلا يلا، كلنا نسوي مرة. عاشت ايدك. هذا الطحين ورا وين تخلوه؟ ورا هسه من نسوي بالطحين. ايه. نطلع قطعة طبعا كثر. هذا مي. مي. زين، مو يروح طحين؟ لا، ما يروح، يبقى لو نطلع قرمشته ممتاز. بس هذا لو لو بعد. نطلع من المي نرجع بالطحين. لا، بعد اسرع اسرع. اسمع. الاوردرات راح نغرق بالاوردرات. على هالوضعية وين يصل السرى؟ مال كاشير. الزبون يسأل ويروح. شو نسوي؟ هي بالماء. اوكي. كذا واحدة بالثانية؟ لا، مو واحدة، اضرب ايدك ايدك ايدك. هنا الكوع كوع كوع. هنا الكوع كوع. ليش مو تضرب اثنينات؟ يوقع الطحين ما حلو. يلا باقي عليك. انا جاي اشتغل اليوم، هاي شغلت الشيف. قد يبقى الماء. حلو. ويرجع. يرجع بالطحين وتعيد العملية. هم ترجع المي؟ لا. شو تسوي؟ ترجع نفس العملية وترجع بالمي لو بعد؟ والله شوي. ايه. سويته بالصور واحد جدد. بس تعال شوف شلون طلعت. قد 15 دقيقة. جنب. ايه. بس على صف. ليش؟ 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 اقول لك ليش. طلع لي شكل جنح حطه. هذا جنح. بعد ما عندنا بطاطا دجاج. هذه جنح. هذا جنح السرعه. جنح شو تسوي له؟ هذا اي. هذا ما يلزم قرمشه بسهوله. ترجع المي؟ فشو تسوي؟ طقطق بس. بس هو. شيف ليث؟ احطها شيف ليث. تمام. يجيكم المطعم يكون يوم ماكو لا شغل لا شيء. هلا بالشيف. هاي بالشغل هاي okay. وبعد بعد اخيرا. بس يلا. هذا الزيت. اي. مو زيت عادي. زيت عادي؟ مو زيت عادي. زيت خاص. زيت خاص، اربع انواع زيوت كلهم ماركات ومقادير وقياسات خاصه بهم. بس احنا هنا قريب على الصوت. هاي صوت عالي مالتنا. اي. سولف لنا عن الزيت مال كنتاكي. زيت الكنتاكي ما ادري صح. عادي. هذا الاربع انواع زيوت، مكونات، المقادير، قياسات خاصه على الاوزان، يعني طبعا نشتغل عليها. ما تكون اضافات من الزيت، يتفلتر الزيت يعني كل وجبتين وثلاث وجبات، الرابعه بدل؟ بدل زيت. زيتنا ذكيه، يعني اجهزه حديثه. الزيت ينزل يتصفى يطلع، يعني كله. وصار زيت المكان شيء. لا، هو الزيت نفسه. نفسه. ينزل يتفلتر ويصعد مره ثانيه. شوائب ما شوائب، الزايد ما طحين كله ينزل. كلها بعد يطلع يرجع لك زيت جديد. هاي صعب شوي اشتريها بالبيت لان غالي. لا غالي. هسه انتظر. انتظر ربع ساعة. ربع ساعة. تمام. قدامنا ربع ساعة حتى يجهز الكنتاكي والطلبات بدأت تكثر، فانشغلنا ويا الولد وجهزنا ال curly، وال curly هو finger بس مو finger يخبل. توصيل. شو يريد؟ curly بالصلصة. حتى لازم نص curly، نص curly. هذا curly؟ يعني مثل الشعر؟ مثل الشعر. ايه مثل ما شفت اليوم وي شيف ليث علمت هواي شغلات، كنتاكي، ريزو، بعد سولف لي غششنا twister، دخن، بعد شنو سولف chicken Chinese، chicken Chinese. هسه استاذي الو وين نخليها؟ ها؟ إيه. هذا هو؟ فدوة قاعد بعدين. وطلع الكنتاكي يخبل. القرمشه وتحافظ على الحراره مالت الكنتاكي او ال crispy. وعلى مود الطبخ تطلع حار. إيه. المطعم مزود. احدث اجهزه تقريبا. مو؟ احدث الاجهزه، الدفايات، ال heater اللي ما اعرف شو يسمونه. جريل. مال جريل. ها؟ جريل. جريل. وال كنتاكي. اجهزة كنتاكي وغلايات. ان شاء الله خفيفين ظل اليوم عليكم. الله يستر. وغيرنا لكم جو شويه، واحنا هم غيرنا جو. ايوه، روتين احنا ملينا. روتين يومي متعب، وهم الله يساعدكم. هاي معاناة، لازم تطلع وجبة ترضي الزبون. اهم شيء انه تطلع الوجبة وقت هي ترضي الزبون. مهنتنا يعني. اي طبعا. نحبها. هو اذا تحبها تبدا فيها.